السلام عليكم، نهاركم مبروك البنات. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المرة اللي فاتت نسيت ما قلت لكم شي فين حنايا، نسيت ما قلت لكم شي العنوان، حيت صافي تعودت كنهضر مع الناس كيعرفوني déjà. فالمهم حنايا كاينين في طنجه البنات، في شارع المكسيك، في اللوكس مول بالضبط، الطابق الثاني، المحل رقم 69. المهم اللي شجعني نصور لكم هذا الفيديو اليوم هو واحد الموديل ديال واحد السيكان دخلونا جدادين، داك السيكان ديال ال sport اللي كتخشاو في ماكينة الصابون. دابا راه تكونوا عرفتوهم. اجيو نوريكم البنات، شوفوا. غير هي الكمية محدودة جدا، يعني ما لقيتش عنده واحد الكمية كبيرة وعييت صراحة موصياه، ولكن ماشي مشكل. هادشي اللي خلالي انا جبته لكم، قلت له ماشي مشكل صافي غير صيفطهم، اللهم هكا ولا احسن من والو. البنات شوفوا هاد الشكل هذا، راه déjà حنا كنا دخلنا منه واحد الشكل اخر، انا غادي نوريه لكم بلاتي. هذا البنات شوفوا، كاين هذا وهذا، هادو راه ما شاء الله شحال خديتو منهم. شوفوا هذا الشكل الجديد ديالو، هذا الشكل اللي قبل منه، الفرق بيناتهم الحجم، وهذا série واحد وهذا فيه جوج ديال السيريات من هنايا من الفوقي، زائد هذا زائد هذا زائد هذا، يعني كديروا الصرف وديروا كل حاجة في بلاصة صافي يهوز لكم. فيه هاد اللوين هذا البنات، انا نوريكم اللوينات ديالو بلاتي. شوفوا البنات، انا درتهم هنايا حيت الاخرين كاينه هذا هو راه فيه غير بياسه وحده هادي، وكاين هاد اللوين هذا، كاين هاد اللوين هذا، كاين هاد ال pistache، كاين خلاص هذا اللي وريتكم، كاين هاد ال rose، وكاين الكحل ديالو. هادو البنات دايرين 200 درهم، وغادي نوريكم حتى شي عبايات sportives هكا يوميا. ولا تنمشي لمحل اخر غادي نوريكم ان شاء الله. المهم البنات، غادي نوريكم، المهم المرة اللي فاتت وريتكم بارفانات وداك الشيء، راه خديتهم منهم، بصحتكم وراحتكم البنات، لهلا خطيكم. غادي نوريكم عاود هاد الكريمات هادو ديال اليدين، تا هما شي حاجة مزيونين، ريحتهم فنه البنات. وغادي نوريكم حتى شي bain douche بقى لي منهم غير كمية قليله، في انتظار توصلني ان شاء الله كمية اخرى وغادي نشاركها معكم حتى هي لانه وهادو حتى اذا لقيتوهم زعما عند شي حد اخر غير خذوهم، لانه فعلا واعرين واعرين ديال بصح. فنحطكم بلاتي نتوما البنات، les bains douche هما هادو ديال توليبان، ماركة معروفة البنات ديال برا، ريحتها فعلا واعره. انا كنت واخده واحد ديال ال vanille، ريحته فنه فنه وكيخلي واحد الترطيب في الجسم واعر، وحتى الثمن ديالهم بالمقارنة مع الكمية اللي فيهم فمناسب جدا. الثمن ديالهم البنات داير 25 درهم، هذه راه فيها 650 ملي، يعني فوق نص يدرو كدوز زعما. المهم هذه الريحة ديال الايس كريم مع هاد المارشميلو هكا. وكاينه هاد الرويحه هذه الريحة ديال النقا، انا كنعاود كنقولها ريحه النقا، ريحه النقا مع فحال الريحة ديال البيبيات صغارين. هذا باقي منه واحد والاخر باقي منه ثلاثة فقط، وكنت جبت منه ديال ال vanille، جبت منه ديال فحال هكا ديال الحلوى، كلهم خرجوا البنات. هذا قلت لكم 25 ياكم. غادي نقول لكم تيستيو حتى هذا البنات، جربوه واعر. عندي هذا ديال يارا، اللي عند الريحة ديارا وبارفان ديارا راه غتعرف ريحته. هو هذا البنات، هذا راه ديال الجسم، ديال اليدين، ديال الرجيلات اللي عجبكم، وهذا هو ديال الحلوة، ريحته بحال الحلوة. هادو البنات الثمن ديالهم 35 درهم، يعني بجوج بهم كيجيوكم 60 درهم صافي. بالنسبة لهادو حنا سالينا معاهم، نوريكم حاجة اخرى. هنا البنات هاد المقبطات هادو دايرين 10 دراهم على هاد الشكل هذا. كاين هذا كيجيو مزيونين في الشعر، وكاين هذا هو هكا البنات. كاينين هادو دايرين 25، هادو اللي هما داك المذهبين، دوك كيجيو اكثرية مع القفيطنات، مع شي حاجة بحال هكا، كتكون شي مناسبة زعما باش ملي كتجي تجمعي شعرك كتجمعيهم بهادو، باش نجمعهم بالبلاستيك صافي. كاينين هادو هما ديال السيليكون دايرين 15 درهم هادو البنات. كاينين هادو هما هادو دايرين 10 دراهم هذا ياكو، بلاتي دقيقه، وهذا 5 دراهم. كاينين هادو اللي كيجيو فيهم الوريده هكا البنات، هادو البنات دايرين 18 دراهم، وهادو دايرين اللي هو الصغير ديالو دايرين 15 درهم. هادو فيهم هما اللوينات ديالهم، وهذه ها هي اللوينات ديالو، كحل cachemire، beige وال grenat. كيبغيو البونيتات ديال الساتان. كاينه هذا، كاين اللونات ديالو قهوي، كاين هادو 10 دراهم، هادو البنات قهوي، كاينه الكرونه، كاين هنايا البيج، وكاين هاد النحاسي ولا rose. كاينين هادو اللي فيهم بيرلات. وانا كنصور لكم بحال نتوما جيتو المحل وكتقلبوا، فهمتوا؟ بحال هيدا نتوما. كاين الكحل، كاين عاوتاني هادو هما اللي simples، ما فيهم حتى حاجه، ولكن الثوب ديال الثوب زعما باش ما كيكونش كيقطع الشعر وما كيلصقش فيه الشعر البنات، بحال هكا. كاينين هادو اللي كيجيو مدليين عاود على الشعر كيجيو مزيونين في الشعر. هادو اللي شفتهم عند بنتي دات منه، مزيونين كيجيو. كاين هاد ال rose، كاين البيج، كاين الكرونه، كاين الكحل. المهم كاينين هادو عاود اللي كيجيو فحال هكا مقبطات هايدا، هادو مقبطات مع البونيتات ديالهم، هادو دايرين 7 دراهم البنات. كاينين هادو اللي هي البونيته مع هادو الفراشات ب10 دراهم. كاين الكحل، كاين الرمادي، كاين ال rose، كاين ابيض، وكاين واحد الموف بارد هو لداخل. كاينين هادو عاود، صافي ها نتوما. كاينين حتى هادو كيجيو مزيونين، هادو مقبطات البنات بحال هكا الشكل هذا. كاين هاد اللونات هادو، كاين الكحل، كاين الرمادي. شوفوا لي البنات الباب من الصباح. شوفوا البنات، كاينه هذه هي اللي كتجي بحال كسيوه كلوش بزاف من تحتي. شوفوا كتجي واخدين فيها راحتكم. غادي تعطيونا غير القياس ديال الصدر باش هنا يجيكم مزيان. اما هنايا بالنسبة les hanches كتغطي اي حاجه. شوفوا عندها اليديدات هنايا فيهم هاد الصديفات هنا وهنا وهنايا، وهذا راه كيتحل وكيتسد. بغيتو تدخلوا للشال وبغيتو تخليوه. حتى البنات اللي كيديروا الخمارات كيجيو مزيونه. عندي واحد الخمار بغيت انا نجربو ونولي نصور لكم به بلاتي. هذا اللي كيجي فيه متر ونص على متر ونص. المهم راه بقى لي غير هذا البنات. انا شحال ما جبتهمش، ما نكذبش عليكم، شحال ما دخلت الخمارات. هانتوما يجيتكم قولوا لي. سبحان الله، هاد اللباس هذا بوحديتو والله، واخا نعيا ونخربقوا في اللباس كيبقى هذا شي حاجة كتكوني مرتاحة فيها. المهم هذا هو الصويك البنات اللي وريتكم قبيلة في الاول ديال الفيديو. وهانتوما شوفوا لي كي جات، عجبتكم ولا لا؟ انا صراحة عجبتني. هذا خرج ماشي كحل كحل اولا شي حاجة عادي، لا ديروا الشال مثلا هكا مزوق كيجي مزيون. هانتوما يلا شوفوا اللي موراه باش ما نطولش عليكم الفيديو. شوفوا لي عاوده ديال البنات، هذه كتجي standard وكتجي واسعه، هذه كتاخذوا فيها راحتكم حتى هي ديال بصح. حتى البنات اللي ربي يكمل عليهم بالخير حالات ولا شي حاجة راه غادي يدوزوا بها هذا الصيف هذا. شوفوا كتجي واسعة ما فيها صافي كتبين حتى حاجه. والسري هو حتى لتحت دايرة بالسري البنات، كتحلوها وتسدوها. اليدات ديالها مجموعين ولكن ماشي داك المقبوطين كيضروا في اليدين. هنايا عندكم بليات. كنت جبت منه واحد الموديل شحال هادي، البنات اللي معايا من زمان الزمان غادي يعرفوه. كان فيه البليات هنايا وكان بالقب، وكنت درت معاه الفولارات، كنت ناسقتهم وكان لانه كان فيه اللوان، وبعناهم في رمضان اللي ماشي اللي فات، اللي قبل منه، بس كنت باقا في مصر. شوفوا الطاولة ديالهم راه فيهم الطاوله. ها نتوما انا درتو هنايا مع هذا اللوين هذا يخرج شوية هذا الكحل هذا. دابا هذا البنات راه فيه اللوان، انا غادي نوريهم لكم. الطايات راه ما فيهش الطايات، taille standard يعني تلبس كلشي. انا فيا تقريبا 66. المهم ها شوفوا كيفاش جاتني من 66 نتوما طالعين، يعني اقل من هكا شي وحده ضعيفة عليا غادي يجي هذاك الشيء مهشكر كثر، فهمتوا؟ المهم هادو راه علقتهم البنات، خرجوا غير في المحل. المهم هذا اللون هذا باقي منه جوج، لازم نوريه لكم. انا كنوريكم هكا. هذا هو البنات باقي منه جوج البياسات. هذا رمادي فاتح، باقي فيه هذا القهوي هذا على هذا الشكل هذا. ديروا لهم الفولارات فيهم بحال النقشات يجيو مزيونين. وكاينه هذا صافي البنات، هادو standard البنات. الثمن ديالهم هادو دايرين 580 درهم، 580 درهم. الثوب ديالهم كريب البنات، وما نتعاودوش على الاثواب لانهم واعر. صافي يلا شوفوا حاجة اخرى. هذه عاوده البنات كاينه pièce وحده، حتى هذه standard كتجي الثوب ديالها كريب، كيجيو فيها هاد les boutons هنايا. هادو تقدروا تلبسوهم مع espadrille ديال اديداس بيضاء ولا شي حاجة بحال هكا، تجي مزيونه يوميه، خفيفه، مبارده في هاد الصيف. هادشي اللي فيها من اللور هكذا، ولكن هي راه كلوش كتجي واسعه. صافي البنات، هانتوما هادي اللي طويلة ما تديهاش، لان يلاه انا شوفت فيها مترو 65. يلاه يلاه، صافي، يلا هانتوما غنشوفوا حاجة اخرى عندكم. هذه البنات غادي تاخذوا فيها واحد البرومو مزيون. شوفوا، انا راه وين عندي في المحل عمره ما كيتجمع. قولوا لي، هذا هو المحل اللي كيكونوا الناس ديالو خدامين. شوفوا، عندكم هاد العباية هذه البنات، راه كتجي كسوه هذه اللي كتجبد من تحتي، زائد هذا هيدا. صافي، هذه البنات دايرة غادي نخليها لكم 500 درهم البنات، بصحتكم. شوفوا، هي standard من الفوقي، ولكن اللي عندها les hanches تعبر les hanches. صافي، اللي بحالي هي راه هي هذيك نيشان، ماشي انا، نيشان بالضبط. الطاولة راه كنقصوا منا اذا نتوما طولكم في حالي انا 100 متر و 65. اللي طويلة راه تجيها هي هذيك. شوفوا فنيون البنات، زيوله. شوفوا شوفوا شوفوا، اليوم عندي لقينا، سبحان الله، شي يامات كنكون يا لطيف كنكون شي قادة نهز التليفون. يلا ها انتم، صافي، يلا اللي موراها. شوفوا عاود هذه البنات، هذه انا عجبتني بزاف، واعرة واعره، خفيفه، حتى هي كريبه البنات، طايح، تجي هنايا بالصديفات، هنايا بطريطيقه. هاد الصدايف راه غير محطوطين هنايا بطريطيقه، وهاد اليديدات عاوتاني هكا مجموعين، كيجيو مخفخفين هكا. واحد السيدة كانت كتقول لي انا راه بغيت العبايات فيهم الكميمات هكا مخفخفين، ها هما. صافي، نشوفوا هذه فيها الطاولة البنات، هما تقريبا كيجيو كلهم متر و50، غير اللي كتبان لي انا قصيرة شوية راه كنقول لكم باش البنات اللي طوالات متر و70 وهذه ما ياخذوش منها. صافي، ها نتوما هذه راه فيها L، XL، 2 XL، 3 XL. انا لابسه هنا L البنات، وفي طايات اخرين عندي كنلبس XL، وطايات اخرين كنلبس 2 XL اذا القالب ديالها صغير. فعليها دائما كنقول لكم قياس ديال الصدر باش كيف ما كان مكتوب فيها ال taille. المهم حنا خصنا قياس ديال الصدر يكون هو هذاك مزيان. صافي، باش كتجيكم نتوما ملي كتلبسوها تجيكم هي هذه. واللي كنحسوها راه ضيقه شوية في les hanches كنقول لكم عطونا حتى القياس ديال les hanches باش تجيكم sur mesure، داكشي هو هذاك. صافي البنات، وقيلا بركة عليا اليوم هنايا، ياكو. المهم بغات شي حاجة تسكرينيها تصيفط لنا في الواتساب 06 27 70 42 64، هو اللي مكتوب تحت البنات. دخلوا على الانستغرام ديالنا نورا shop.ma اولا بنواره، حتى هي راه ديال المحل الاخر، راه بجوج بهم غادي نخلي لكم كلشي مكتوب. واللي هنايا في طنجه او قريبه من طنجه وعندها عطله في طنجه تجيو نورونا، مرحبا بكم. حنا كاينين في شارع المكسيك، لوكس مول، الطبقة الثانيه، المحل رقم 69. اجيو، مرحبا بكم البنات، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، موديلات جديده. مبغيتش نحرق لكم كلشي. يلا bye bye.